انت عارف ان مصير المسجد الاقصى والشرق الاوسط كله واقف على بقره؟ بص يا سيدي، في الشريعه اليهوديه عندهم حاجه اسمها نجاسه الموت. يعني لو لمست ميت او لمست واحد لمس ميت او دخلت قبر او حتى عديت من فوقه تبقى نجس. هم فعلا نجس من كلاب رمزي، بس احنا هنا بنشرح عقيدتهم، وعشان كده هم شايفين دلوقتي ان اليهود كلهم واقعين تحت نجاسه الموت، وطالما هم نجسين يبقى ما ينفعش يدخلوا المكان اللي هم شايفينه انه مكان الهيكل، وطالما ما ينفعش يدخلوه يبقى ما ينفعش يبنوه، يبقى لازم يتطهروا الاول علشان يقدروا يبنوه. وهنا يطلع اسم البقره الحمراء. ايه البقره الحمراء دي؟ وايه علاقه الامريكان اصلا بالبقره؟ وليه اصلا امريكا بتساعدهم بالقوه دي مع ان اصلا العقائد مختلفه؟ لا وكمان المفروض انها متعارضه. ايه اللي مخلي الطرفين ماسكين في بعض كده؟ وليه امريكا متبنيه الكيان بالشكل ده؟ بحسب العقيده اليهوديه عند طيارات الهيكل لازم تكون في دوله لليهود في فلسطين، والدوله دي في النهايه يحكمها المسيح اليهودي، وده في تصورهم طبعا. وعشان المسيح ده ينزل لازم يهدموا المسجد الاقصى ويبنوا مكانه الهيكل اللي هم بيقولوا انه اتهدم من حوالي 2000 سنه. طيب الهيكل ده عشان يتبني لازم يحصل تطهير للشعب والكهنه، بس الشعب والكهنه في تصورهم هم انهم كلهم دلوقتي نجسين من نجاسه الموت. يبقى الحل انهم يتطهروا برماد البقره الحمراء. يعني البقره الحمراء في اعتقادهم لما يلاقوها يذبحوها ويحرقوها ويطهروا برمادها ويبقوا طاهرين، فيقدروا هنا يهدموا المسجد الاقصى ويبنوا مكانه الهيكل، فينزل المسيح على حسب عقيدتهم وتبدا دولتهم تكمل، ومن خلالها بحسب تصورهم هيحكموا ويتغلبوا على اعدائهم في العالم كله. يعني من الاخر كده البقره الحمراء بالنسبه لهم مش مجرد بقره وخلاص، دي ملف مستقبل وحكم وعقيده ومعلقين عليها مشروع كامل. طيب البقره دي مواصفاتها ايه؟ على حسب سفر العدد الاصحاح 19 لازم تبقى البقره كلها حمراء وما فيهاش شعرايه بلون مختلف، وما تكونش اشتغلت قبل كده لا في حرث ولا في زرع ولا في اي خدمه، وبعدين تتذبح وتتحرق ويتطهروا بيها. بس هنا يطلع سؤال تاني، بما انهم كلهم نجسين مين اللي هيذبحها؟ ما هم نجسين، ولازم اللي يذبحها واللي يباشر الطقوس يبقوا طاهرين. ومن هنا يطلع عندهم تصور اسمه الصغار الطاهره او الاطفال الطاهرين. يعني بما ان الكبار كلهم نجسين خلاص نطلعهم من الحساب ونجيب اطفال نعزلهم عن المجتمع ونبعدهم عن اي مصدر محتمل لنجاسه الموت ونربيهم في بيئه معزوله لحد ما يكبروا علشان نطمن ان كلهم طاهرين، وساعتها هيبقى الطاهرين دول هم اللي ينفذوا الطقوس دي ويذبحوا البقره والكل يتطهر برمادها، وبعدها هيهدموا الاقصى ويبنوا الهيكل. انت متخيل بقره بتتجهز واطفال بيتربوا في العزل ومشروع كامل بيتبني على ده؟ وعشان كده قعدوا سنين طويله جدا يحاولوا يخلوا البقر احمر، ابحاث وتجارب وانتقاء وتلقيح وزرع اجنه واستيراد بقر من تكساس وغيرها، كل ده بيحاولوا يطلعوا البقره حمراء بالمواصفات اللي هم عايزينها. وده في حد ذاته غريب، لان طالما هي نبوءه الهيه يبقى المفروض انها تتحقق لوحدها ما دام حقيقيه، ده طبعا على حسب عقيدتهم. انما هم مش مستنيينها تحصل، هم بيحاولوا يحققوها بالعافيه. يعني بدل ما العلامه تيجي لوحدها هم بيصنعوا الظروف اللي تجيبها، وفضلوا يجربوا كتير جدا وكل مره تظهر مشكله، شعرايه سودة شعرايه بيضة لون مختلف وتسقط البقره وما تنفعش. لكن اللي لازم تركز فيه قوي وتعرفه ان في كلام دلوقتي ان الاول مره البقره تبقى جاهزه ومكان الذبح يبقى جاهز والاطفال الطاهرين يكونوا جاهزين، واحنا داخلين على الفصح بتاعهم وممكن ينفذوا فيه، خصوصا ان البقره جابت السن المطلوب ليها، وهو ان البقره تتم عامها الثاني وتدخل في عامها الثالث. يعني بالبلدي كده سنتين كاملين ويوم واحد على الاقل. يعني في تصورهم انهم قربوا جدا من تنفيذ الخطوه. طيب ايه اللي جاب الامريكان لليله دي كلها؟ وليه كل الدعم ده جاي من هناك مع انهم دينيا اصلا مش يهود؟ لا وكمان المفروض انهم مختلفين. بس عشان نفهم اللعبه دي لازم نفهم نقطه مهمه، احنا هنا مش بنعمم، احنا هنا مش بنتكلم عن كل المسيحيين الانجيليين في امريكا، احنا بنتكلم عن تيار معين بس صوته عالي وواصل جدا، تيار اسمه الصهيونيه المسيحيه، او الناس اللي بتتبنى حاجه اسمها القراءه التدبيريه. الناس دي بتاخد نبوءات الكتاب المقدس بالمسطره حرفيا، وشايفين ان تجميع اليهود في فلسطين وقيام اسرائيل دي مش مجرد سياسه، دي خطه الهيه لازم تحصل. وعند جزء كبير منهم القصه دي مربوطه برجوع المسيح عشان يحكم ال1000 سنه المذكوره في سفر الرؤيا. بس تاني عشان نكون منصفين، مش كل المسيحيين الامريكان بيفسروا النصوص دي كده خالص، ومش كل الانجيليين مقتنعين بقصه بناء الهيكل والذبايح دي افكار تخص بالذات تيار الصهيونيه المسيحيه. يعني من الاخر كده احنا قدام مصلحه مشتركه، جماعات الهيكل اليهوديه عايزه تنفذ مشروعها، والتيار الانجيلي الامريكي ده بيدعمهم عشان شايف ان بناء الهيكل وقيام دولتهم بيخدم قراءته هو لنهايه العالم. وده يفسر لك ليه الموضوع عند الناس دي عمره ما كان سياسه بس، ده ملف عقيده تقيل جدا. وهنا بقى لازم تفتح عينيك وتبص كويس، هتلاقي ان الدين والعقيده هم اللي سايقين المشهد دلوقتي عيني عينك. كل شويه استدعاء لنص ديني، كل شويه ربط للي بيحصل بربوات اخر الزمان، وده بيثبت لك ان اللي بيديروا الليله دي مش باصين لها كسياسه وبس. ولو فاكر ان الدماغ دي جوه الكيان وبس تبقى غلطان،
بص على رموز طالعه من امريكا نفسها. وزير الدفاع الامريكي مثلا كاتب على دراعه كلمه كافر بالعربي، وكاتب كمان كلمه ديسفولت يعني مشيئه الرب، ودي الجمله اللي كانت شعار للحملات الصليبيه زمان، ورجعت الطيارات المتطرفه تستخدمها دلوقتي. هل ده معناه ان امريكا كلها بتفكر بالدماغ دي، او ان كل المسيحيين والانجيليين الامريكان ماشيين في السكه دي؟ لا طبعا، بس ده بيديك جرس انذار ان في شخصيات تقيله ومؤثره هناك بتقرا الصراع بعين العقيده والتاريخ مش بعين السياسه والمصالح، وده يخليك تستوعب انك مش قدام تحالف سياسي ولا معاهدات عاديه، انت قدام اطراف شايفه نفسها بتنفذ معركه دينيه وتاريخيه من الطراز الاول. وهنا يجي الجزء النفسي اللي لازم نفهمه. لما الانسان يلبس مشروعه السياسي والدموي لبس مقدس، دماغه بتعمل له اخطر حيله، بتخليه يبرر لنفسه الدم والظلم وبيبقى مقتنع انه مش بيعمل جرائم، ده بينفذ مشيئه الله. وطبعا احنا هنا مش بنعمم، في يهود اصلا رافضين استعجال الهيكل واقتحام الاقصى وشايفين ده حرام، لكن احنا بنتكلم عن الكيان والتيارات المتطرفه اللي بتلعب بالنار. ولو ركزت هتلاقي القران كشف العقليه دي من زمان. سورة البقرة نفسها لما ربنا أمرهم يذبحوا بقرة قعدوا يلفوا ويدوروا لونها إيه وشكلها إيه. وكمان أصحاب السبت لما ربنا حرم عليهم الصيد يوم السبت عملوا إيه؟ حطوا الشبكة الجمعة ولموا الحد، لفوا على الحكم وفاكرين إنهم كده أذكياء. هي نفس العقلية، لما الواقع ما يجيبش اللي هم عايزينه بيصنعوه، لما النبوءة ما تمشيش لوحدها بيحاولوا يزقوها، وكأنهم بيجبروا ربنا إن النبوءة تكمل. وده يفسر لك الآية وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم. طيب وإحنا فين من كل ده؟ لحد امتى هنفضل نتعامل مع المصايب كانها ترند؟ الكيان بيخطط ويربي اجيال من بدري واحنا عطلانين. ابنك على البلاي ستيشن وانت غرقانه في الموبايل، وانت بتتابع الاخبار كانها مسلسل، والناس ملهيه في فضايح السوشيال ميديا، وفي الاخر هنقول محدش قال لنا. يا جماعه في حد من بره بيجهز السلاح، وحد من جوه بيحاول يلخبط في ثوابت الدين ويطعن في السنه عشان ما تعرفش عدوك من صاحبك. عشان كده ما ينفعش تفضل بعيد عن دينك ووحيك. الوحي هو اللي بيفهمك الواقع وبيكشف لك العدو وبيعلمك سنن الصراع. ربنا قال ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. الغفلة هي أول هزيمة. مفيش وقت أحوج للوحي من دلوقتي. خد كتابك بقوة وافهم دينك وعيشه، عشان اللي انت فاكره بعيد أقرب مما تتخيل. نسأل الله العظيم أن ينصر هذه الأمة. لو عجبتك الحلقة ابعتها لحد بتحبه ومهتم يفهم اللي ورا المشهد، واكتب لي في الكومنتات تحب الحلقة اللي جاية تبقى عن ايه، وما تنساش اللايك والمتابعة عشان اللي جاي تقيل.